نقدر ندفع ونعيش في فرنسا بلا ما نجي اسبانيا. على جال هذا التخمام وعلى جال هاد الهضره لي اسبانيا سهلت في الكوارت بصح صعبتهم. ماك شايف، دارت l'informé هذاك وشنو هو؟ عباره عن امتحانات، ثلاثه امتحانات ولا زوج امتحانات يديرهم لك، امتحان كتابي، امتحان شفهي. راك شايف، باش غير يفضحوك ولا كذا، الا انت كنت عايش برا ولا كنت عايش هنايا، راك معايا. والامتحان كاين بزاف ناس تخسر فيه دوكا على جال هاد ال commentaire، ناس تخسر في هاد الامتحان. علاش؟ ما عاش لهنايا، هاي كي طيح في الامتحان. اسبانيوليه جايه عباره عن لغه impossible تخبيها، impossible تبين روحك بلي تعرف تهضر اسبانيوليه، تعرفش تهضر. Impossible تقدر تبين روحك تعرف تهضر، و impossible تقدر تبين روحك بلي تفهم، انت ما تفهمش، impossible. شغل اللغه صعيبه علينا حنا كالجزائريين في début، راك شايف، surtout كي تكون ما عشتش كاع لهنايا. ماشي كيما فرونسي، دوك انا فرونسي غير تطلع من البلاد تدخل لفرنسا يبدا يكومينيكي معاك، راك فاهمو 100%. بصح الاجابه تاعك تجي مكسره، تقدر ما تجيش. المهم انت انسان راهو فاهمو déjà، كي تبدا تجاوب فيه مكسر يفهم بلي فهمتو. هنا لا لا، واش تخبيها تما؟ على جال هادي داو l'informé هذاك، يديروا لك test، يسقسيوك، bon امتحان، عاصمة اراغون، عاصمة كذا، عاصمة كذا، شكون كان رئيس من قبل، شكون هكذا، تجاوب عليهم كاع كتابيا وما تروح ليها تكسر معاها. وين تكون؟ قدام البيس، قدام دارك، واش من البيس يجوز، شحال numéro، dispensaire قريب ليك وين جاي، بلاصه جايه، تخصك واحد les questions هكذايا. ايا انت كي تشوف بديت تجاوب كتكومونيكي شويه، خلاص، شغل ما تصعبها عليكش. لو فات تفيق لك، خاطر واحد ما يعرفش ما يقدرش يجاوب، ما يقدرش يجاوب. يا كاع نشاهد خاوتي لما يشوفوا الفيديو اللي عايشين في اسبانيا، كاع كيما راكم، الا قدرتوا les premiers temps، الا كو شافين، الا قدرت تخرج كلمه من فمك ما تعرف، impossible تما، ما تقدرش تخبى تما. يا العزيز تقدر ولا ما تقدرش، انا ما على باليش، يا ما نقدرش نقول لك، mais داروا قوانين على جال هاد العفسه، فهمت؟ انت جريها كيما حبيت وكونك ذكي. Les détails واحد اخرين تستنتجهم وحدك، ماشي انا نقولهم لك. السلام عليكم. لا ما تهبطش البلاد. اختار درويشة، قال لك بلا ما يقدرش يهبط للجزائر. يا نهار كارثة هاد الناس، يا ما ريبونديتش هذاك الوقت، كنت حواس، كنت زاي، كانت هانية الحالة، mais نوركا الله الله كذا، ما ريبونديتش. هذه اشاعة ما كاش منها يا خو، زادوا عليها الناس هكذا، بارطاجا compte جديد يا خو. الناس شغل normalement الناس خلاص فاقت اللعب تاع les réseaux هذا، بلي كاين بزاف فيه كذبات، وانا الا كل واحد يهضر لي انا ريبوندي له، تسمى ساهله باش تلحق ليك، شايف، هضر لي انا ريبوندي لك تلحق لي، راك معايا. نهبط للبلاد يا العزيز، وانفال كيش نديرو لها خو؟ طلعنا كاع نهبطو كاع يا خو. كان رفدت كوتا هنايا، رفدت دار رفدو، mais انفال مازال ان شاء الله. انفال دوكا نجريو لها بالعقل كدايا، خاطر الدراري هنا اللي يطلعوا لهنايا ما زادوش هنايا، يديروا كلش، يقراو يديروا كلش، mais لازم يرفدوا ب les fiches de paie، فهمت؟ وعفايس هكذا باش يرفدوا، ماشي كيما اللي زادت هنايا، اللي زادت هنايا يتهلاو فيها. هذا ما كانوا نهبطو كامل كيما طلعنا كامل، وهذا ما كنسمحو في انفال نخلوها نهبطو يا خو. هذا ما كان يا خو، نهبطو نزورو بلادنا، نعاودو ندوروها زنيقة بزنيقة كيما حوسناها من شرقها إلى غربها ومن شمالها إلى جنوبها. نعاودو نزورو البلايص اللي خليناهم، نشوفو كيفاش راهم، نزورو خاوتنا وحبابنا وعائلتنا والحمد لله. أما الإشاعات اللي داروهم لا أساس لها من الصحة. حاب نسقسيكم يا كيش عرف واحد بلي ما هبطش نباتو لك 10 للدار، يديروا هكذا اعلان هكذا، قال يا ودي انا ما عندك تهبط البلاد. شو هذه؟ انسان قبل ما يبصر بهذه المعلومه ولا قبل ما يبلعها يخمم هكذا مع روحه، كيفاش هذه بعثوا له في الدار، ديكلارا هو واش حتصرى باش واش يخرج لك باش ما تعرفش ما تهبطش في البلاد. ما كاش من هذه، كتبه في كتبه، شي واحد ديكلارا compte جديد فتح اسم كذا دارو، وهذا ما كان هكذا. L'équipe باي، تهلاو وسلموا على الدار. السلام عليكم.